ما قادرش نتخيل ان هادشي يكون تمثيل، ومن ناحية اخرى ما قادرش نتخيل ان هادشي يكون بصح. ما قادرش نظلم ام زعما تقدر يعطيها نفسها انها تمثل بصله، ولكن في هذا الوقت هذا ديالنا العقل يقدر يتقبل اي حاجة، لان اي حاجة ممكن تدار في هذا الوقت هذا ديالنا. ولكن الابن متعمد انه يلعب بداكشي او يلعب بديك الطريقة، لانه حاط الكاميرا اللي انا ما عارفش واش الام عارفاها قدامها او لا، ولكن الابن للاسف متعمد. وصلنا للمرحلة اللي حنا كنحترموا فيها حتى شي حاجة، وصلنا للمرحلة اللي ولا عندنا كلشي ساهل. Vraiment ما عندي حتى تعليق، ما قادر نقول حتى شي حاجة، ولكن حسبي الله ونعم الوكيل.